ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا جدا. النهارده عملنا مع بعض المكرونه بالبشاميل الصيامي بالفول الصويا. بصوا شكلها عامل ازاي، شايفين؟ سهله وسريعه جدا جدا جدا، وما بتاخدش مننا اي وقت خالص، وبنعملها خطوه خطوه مع بعضنا. شايفينها عامله ازاي؟ بصراحه طعمها جميل جدا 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 وروعه. ما تنسوش بقى الاشتراك في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد من الفيديوهات، ويا رب ان شاء الله الطريقه تعجبكم. يلا نبدا بقى ونشوف الطريقه هنعملها ازاي. عندي هنا اول حاجه، انا هنا غاليه ميه بملح بس. هحط معاها هنا نص كيلو من المكرونه الاقلام. تمام. وهسيبه كده لحد ما يستوى، يعني 3/4 سوا بالظبط كده، او نص سوا وحاجات بسيطه. تمام. هنسيبه بقى كده ونشوف الخطوه اللي بعدها هنعمل ايه. وانا عندي هنا يا بنات الخطوه الثانيه هي ايه بقى؟ عندي هنا شويه من البسله الخضراء وشويه من الجزر. تمام. ده احنا هنعمله هنا للحشوه. وانا عندي الناحيه التانيه برضو، يعني في حاجه تانيه حاطه فول صويا بلاد. تمام، منقوع. وحاطه هنا اهوت كده مكعبين من الملح، وهنسيبهم يستووا هنا، والمكرونه جنبها تستوي. وبعد كده هنشوف الخطوه اللي بعدها ايه. بصوا يا بنات، احنا خلاص خلصنا الخطوه الاولى بتاعه سلق المكرونه، واحنا سلقناها 3/4 سوا زي ما احنا قلنا. وانا عندي هنا البسله والجزر، بصوا برضو استووا اهو معايا كويس قوي. تمام. عندي هنا بقى الخطوه الثالثه بتاعه الحشوه، هنعملها ازاي؟ عندي هنا طاسه سخنه على النار، هحط معاها شويه من الزيت بس مش كتير اهو. وهنحط البصله، بصلايه كبيره كده حلوه متقطعه، وهنقلبها شويه. وهنسيبها على النار لحد ما تبرد. وانا كده يا بنات عندي خلاص البصله اهي اتدبلت خالص اهي زي ما انتم شايفين، مش عاوزاها تغمق. تمام. عندي هنا كوبايه من فول الصويا انا كنت نقعاه وصفيته كويس قوي قوي، بصوا زي ما انتم شايفين كده اهو اهو. احطه على البصلايه اهو، هديله تقليبه كده حلوه. وعلى فكره برضو ممكن لو حد حابب ما يحطش فول صويا، ممكن يحط مكانه مشروم او خضروات بس. وممكن برضو يا جماعه الخضار اللي احنا عاملينه سلقينه اللي هي البطاطس والبسله، ممكن معاها نحط بطاطسايه وجزرايه عادي. بس انا ما رضيتش احط بطاطس عشان خاطر ما تبقاش نشويات كتير قوي. وطبعا الشوربه دي بتاعه الخضار احنا عاوزينها مش هنكبها، لان دي اللي هنعمل بيها الكريمه في الاخر، وهنشوف مع بعض ازاي. تمام. بس كده عندي هنا فلفل رومي هحطه معاهم. هنقلب كله في بعضه كده كويس قوي. وبكده نكون قلبناهم كويس قوي مع بعض. هنحط بقى هنا الخضار بتاعنا اللي احنا سلقناه. وعندي هنا البهارات ايه، عندي هنا شويه من بهارات اللحمه. تمام. وعندي شويه من الملح بس مش كتير، عشان احنا حاطين برضو في الخضار مرقه. وعندي شويه فلفل اسود اهو. تمام. وعندي برضو كوبايه من عصير الطماطم المبشوره. بس كده هنسيب ده كله شويه مع بعض وياخد ويدي مع بعض كده شويه، والخضار يتشرب من طعم الطماطم والتوابل. وبعد كده هنشوف مع بعض احنا هنعمل ايه.
بس الاول نديها تقليبه كويسه قوي قوي كده، كويس قوي. بصوا يا بنات، احنا كده خلصنا الحشوه بتاعه البشاميل. تمام. انا عندي هنا الشوربه اللي انا عملت فيها الخضار، زودت لها شويه ملح بسيط جدا. احنا كنا حاطين فيها مرقه بتاعه خضار، وانا زودت لها شويه ملح زي ما قلت، وحطيت سنه فلفل اسمر صغيره خالص. وعندي هنا كوبايه الا ربع من الدقيق، هقلبها كويس معاها وهحطهم على النار في الحله دي. بس كده يا بنات، انا هسيبهم بقى على النار عشان الحله الكبيره دي اقدر اقلب فيها براحتي. تمام. هسيبهم بقى على النار على الحله دي، وهفضل بقى اقلب فيهم انا بالشكل ده لحد ما نوصل القوام اللي انا هوريه لكم، وهنكمل بقى مع بعض. بصوا يا بنات، ده كده شكلها بعد ما طلعت من الفرن. بصوا شكلها عامل ازاي، جميله جدا جدا، وريحتها بصراحه روعه روعه روعه. شايفين؟ انا للامانه برضو عشان شكلها ده حطيت على الوش كده، هو في نص سواها قبل ما الوش يحمر، حطيت بالفرشه كده لمعتها بالزيت عشان تديني اللمعه الحلوه دي. تمام. ويا رب الطريقه تعجبكم. ما تنسوش بقى الاشتراك في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد من الفيديوهات. باي باي.